السلام عليكم البنات، اليوم جيتكم بطريقة تزييت الماكينة الصناعية. كما تشوفوا الماكينات الصناعية وطريقة تزييتها. هذا أفضل نوعية زيت الماكينة، أحسن شيء هذا الشفاف. شوفوا هذا الزيت، نجيبوا هذا الزيت هكذا، نحكموا الماشينة تاعنا نرفعوها هكذا بالقوة هكاك. تشوفوا هذا هو الموتور تاع الماشينة. نقوها من الشوائب ومن الخيوط، ونحو هذا الزيت الأصفر. هذا الزيت انتهت الخدمة تاعو أو ولا أصفر كما تشوفوا هكذا. نقوها من الخيوط والشوائب اللي فيها. لازم من الماكينة كامل نطويوها منا من الداخل، ومنا نحو هذا الزيت الأصفر. هذا الزيت الأصفر خلاص استعمال تاعو ما عادش ينفع. شوفوا كيف أصفر، لازمنا نحو هذا الزيت الأصفر، نفرغوها كامل ونضيف نديرو هذا الزيت كما تشوفوا. هذا الزيت الصناعي هكا تشوفوا فيه. لازم المستوى تاع الزيت يوصل لهذه النقطة كما تشوفوا. لازم مستوى الزيت يوصل لهذه الإشارة. وهنايا لما يوصل مستوى الزيت على هذا المكان، هذا معناه الماكينة لهذا الحد الأقصى. هذا الحد الأقصى هنا للزيت، وهذا الحد الأدنى. يعني لازم الزيت ما يجيش تحت هذه النقطة كما كتشوفوا كما هكا. ونرجعوا الماكينة هكذا مكانها. فهمتوني؟